قطعها فصلها عن جسمه. بعد ما قطع راسه فضل يلوح بيها للناس اللي كان بيبصوا له من بره الاتوبيس. المنظر كان مرعب لدرجه ان اي محاوله انقاذ فشلت. طبعا في اللحظه دي بلغوا الشرطه والشرطه جت على طول، لكن المدهش انهم فضلوا محاصرين الاتوبيس 5 ساعات من غير ما يقتحموه. يمكن كانوا مستنيين الجاني يهدى. خلال الوقت ده فينس ابتدى يقطع في جسم تيم وابتدى ياكل من احشائه، وهو بيكرر جمله غريبه: لازم افضل في الاتوبيس للابد، لحد ما حاول يكسر الازاز ويهرب. الشرطه وقتها صعقوه بالكهرباء ومسكوه، ولما دخلوا الاتوبيس لقوا جثه تيم متقطعه، دم في كل مكان، واجزاء من ودنه ومناخيره لقوها في جيب القاتل. ولما ابتدوا يحققوا مع فينس قال ساعتها انه سمع صوت ربنا بيقول له ان تيم من اتباع الشيطان ولازم يقتله. وبعد الفحص اكتشف انه مريض بفصام حاد. انتقل ساعتها لمستشفى امراض نفسيه واتحبس هناك فتره، لحد ما في سنه 2015 خرج بحجه انه ما بقاش خطر على المجتمع بشرط ياخد علاجه ويتابعه. واللي صدم الناس كلها وخاصه والدة تيم اللي كان اسمها كارول ديلي ان فينس بعد كل اللي عمله ما خدش حكم اعدام ولا سجن مؤبد، لا ده اتنقل لمستشفى نفسي، وبعد كام سنه طلعوه وقالوا بقى امن. تفتكروا هل واحد يعمل اللي عمله ممكن يبقى آمن فعلا، ولا لسه جوه دماغه أصوات تانية مستنياه؟ قولوا لي رأيكم، هل فينس ليه يستحق الحرية ولا المفروض يفضل محبوس للأبد؟ لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة عشان ده بيشجعني إن أنزل فيديوهات باستمرار. تصبحوا على خير، سلام.